اعرفكم اليوم على المساج المميز هون عنا بالسبا، اللي هو حصريا موجود عنا باندلسيا، هو بساموثيرابي مساج. بساموثيرابي مساج هو مستوحى من تقاليد كانت تستعملها من زمان بمصر، اللي هو الدفن بالرمل. المساج بيكون عبارة عن ال client بتقعد مباشرة على حبوب كوارتز، هن حبوب مصنوعة من معادن، بيكونوا سخنين، بتسخنوا لدرجة 50، بتقعد عليهم. هول المعادن هن وسخنين بيعطوا راحة للجسم، بيساعد الجسم على انه يشفى. بالاضافة للكمادات اللي بيكون كمان هن معمولة من نفس الحبيبات الكوارتز، كمان بيكونوا سخنين لدرجة معينة وبينعمل المساج فيهم.